يعني تقريبا فينا نقول دكتور محمد تقريبا 80% من يعني كعوامل أو كعامل خطر مسؤول عن سرطان الرئة هو التدخين. يعني الغالبية من الأشخاص المصابين بسرطان الرئة بيكون في عندهم عامل مشترك اللي هو التدخين، وهناك أيضا عوامل أخرى تتعلق ربما بطبيعة المهنة، بالتلوث، تلوث الهواء، ومسائل أخرى مع القصة العائلية والعامل الوراثي أيضا. صحيح. فإذا يعني طالما أن هذا الأمر بإيدي أنا كشخص مدخن وأعرف، ويعني من خلال الاطلاع على الإحصائيات والمخاطر والتي يتعرض لها المدخن، وبما في ذلك سرطان الرئة اللي بيهدد حياتي وبيحرمني أيضا من نعمة الصحة، فلماذا يعني الشخص المدخن أو التدخين في ازدياد، ولماذا الشخص المدخن يعني يدخن وهو غير مكترث بكل المخاطر الصحية الناجمة عن التدخين دكتور محمد؟ صحيح 100%. والتأثير كمان التنويه مش بس على الشخص وعلى بيئته، يعني نعم. العائلة اللي بالبيت تتأثر ويمكن أن تصاب بهالأمراض كتعرض ثانوي للتدخين. فهالشيء كل الأشخاص المدخنين أنا برأيي لازم يفكروا بالموضوع أو يلجأوا للأساليب الطبية وغير الطبية لتوقيف التدخين، ومنها الكثير. نعم. بعيادات متخصصة بمساعدة المرضى بتوقيف التدخين، وفي أساليب متعددة توصلنا إليها، ولازم أنا برأيي كل المدخنين يتواصلوا مع هالشغله. نعم. يعني طبعا بحمد الله موجود العيادات المتخصصة والطرق المختلفة غير اتخاذ القرار. أنا كمدخن أتخذ القرار، هناك أحيانا صعوبات يعني نعترف بها، لكن لا يعني هذا أنه إذا في صعوبات، إذا في تحديات، ما أستطيع أني أتخلص من هذه العادة السلوكية الضارة بصحة الفرد والمجتمع. هناك علاج سلوكي معرفي، هناك علاج دوائي، هناك أكثر من طريقة للعلاج للتخلص من هذه العادة التي تسبب لنا الأمراض والأورام أيضا، ولا نتكلم فقط عن التهابات أو ما شابه ذلك أو سعال وكذا. ومع ذلك دكتور محمد يعني الشخص المدخن يتعرض لبعض الأعراض مثلا السعال المتكرر، مفرزات، غيرها كذا، ومع ذلك يقول لك أوكي أنا يعني متعود على الحالة. طيب يمكن تكون بداية السرطان أو الورم، لأن الورم يمر بمراحل كما نعلم. صحيح. حضرتك بظن عم بتشير شو هي العوارض المبكرة اللي نعم. يتنبأ المدخنين، وهي مثل ما تفضلت طبعا الكحة المزمنة. هذه شغلة دايما لازم نخليها بمنظارنا يعني. وإذا صار في أي تغيير بالسعلة أو صار في مع السعلة بلغم في دم، هذه كله عوارض بتخلينا نقلق لإمكانية حدوث سرطان الرئة. فتوصيتي للمرضى والمدخنين أي عارض له علاقة بالرئة، منها السعال أو ضيق النفس أو السعلة، إذا ضل أكثر من أسبوعين إنه يعاينوا أو يراجعوا طبيبهم الشخصي لحتى يشوف إذا في أي ضرورة للتصوير أو لمعرفة السبب. العوارض الثانية اللي بحب كمان أذكر المستمعين إلها هي أي تغير بالصوت. أوقات كثير بيكون له علاقة بسرطان الرئة، أو نقصان بالوزن. يعني هيدي بعض العوارض اللي بنشوفها أوقات بالمرضى اللي معهم سرطان الرئة، واللي بحب نبه المستمعين إلها. نعم.